شو بدنا نعمل اليوم؟ في جاتو على ال page تبع نيل كوكس اخذ ضجه كثير كبيرة، وكل العالم عم تسال كيف بينعمل. فت على المطبخ بلا ما تحس، رح صور هي وعم تعمله تفرجيكم واعطيكم recette. ما تخبروا حدا. نيل كوكس molten chocolate gâteau بياخذ العقل. How it's made. هيك تنبلش. انا وياك بالمطبخ رح صور، بس ما رح فرجيها لحدا. هيدي ال recette السحريه، molten chocolate cake. Okay thanks. والله ادميه. مكوناتنا لليوم: chocolat noir، chocolat au lait، زبدة، سكر، بيض، almond flour، طحين، ملح. ولعنا bain-marie، مي سخنة مثل ما قلنا. الطنجرة ممنوع تدق بالنار مع الشوكولا. Chocolat au lait، chocolat amer والزبدة. نسيت لكم انه بدنا شوية تقليب. قديش بدها وقت تقريبا؟ كثير هينة، وقتها بيدوبوا بدنا 25 دقيقة خبز. Cool. لما يحترق الشوكولا بنشيله لو اذا كان بعد فيه شوية شقف، بما انه هو حامي بيدوبوا لحالهم لما بنحركهم. مثل العادة بنحرك بزيت الاتجاه تما يزنخ البيض، وبنجرب نسرع قد ما بنقدر لأنه الشوكولا حامي وفي هون بالخلطة بيض، فبيستوي البيض والجاتو ما بيزبط. قالب الجاتو بندهنه بشوية زبدة، بنحط له شوية طحين، إذا عندكم baking sheet حطوها أحسن، وبنسكب الخلطة. مثل ما انتبهتوا هذا الجاتو ما بينفخ، صرنا بنص الوقت تقريبا، عم بيستوي شوي شوي. 25 minutes، 25 دقيقة الكيك خلص، ما نفخ بعده بالزيت الحجم، بس تخيلوا جوا قديش طري وقد دايب. رح اتركه يسقع نكزة، بنقص وبنفرجيكم اياه من جوا. زبط على القد، واطيب شيء يتاكل، ما كتير سخن بس فاتر، دايب من جوا، مستوى من برا بس على الخفيف. ما لازم تخافوا، ما لازم تتركوه كتير بالفرن. Oh my God، ما بده مكنه، ما بده blender، ما بده وجع راس، وبحط البسمة على الوجه، بحط الدمعة بالعيون، يعني هالقد طيب. طلع طيب عم بدوب، very molten dark chocolate، سكره كتير خفيف. ما رح تفهموا الا ما تجربوه، ما رح لكم اكثر من هيك.